كان دبرين بس في الصفحة حق اليهود بالحكاية حق اليهود كان كوديم موحدين لهم هم كانوا يعربوها هربي هربي خيرات كانوا يعربوا خيرات من صفة كودش يعني قلتي أقول ليش بتقميم ما ليش ذاكرة الكل أبل ما أنا ذاكرة أنا عاد أقول ليش ألي ألينا ذاكرة أنا عاد أقول ليش كانت أمي تقول لي أنت أمير وأنا أمير وما نيش إلا الحمير أنا أترجم أتا أمير أمير زي مخبات أمير يتدعد بأرصتا مزرحة أميرين أنت أمير وأنا أمير إم شنينو يعني كلنا دورشي متملوخة أزمي كحت حموري مي عبود أنت أمير وأنا أمير ماني شل الحمير صرت كرر لأشخنا حقي أشخني كانوا حالين حالين في قدرة أنا كنت طيرنا من رش عين لحوتانو لقديرة وكنا شخنين تيمونيم قبل ما نعرفهم بعدها كنا كمو أخوة كل كرح نجي من يشعي لأهلي كنت أسير لعندها لشخنا حقنا وقول واسألها كيف انت ما شلومك كيف انت يا نظرة كرولة قالت يا بنتي شاول بسدر ها الثاني سعدية كاخ قامكن ما لشي أبل ما نعسي قالت من اللي لو يعرفون هي قالت امراه قالت قبل ما حد يقول اف من خره امي كانت تقول لي يا بنتي اللي عاد امه لا تهمه ابا عمر يقول الاب يقول للولد عزني يا اخي ما دمت حياه لا مت لا تبكي علي قالت خبطني وبكى وسبقني بشكى من خلى من عشاء صبح يرى من خلى من عشاء صبح يرى لا تضحك على إذن الحمار ترجع في صبرك لا تضحك على إذن الحمار ترجع في صبرك